السلام عليكم. شلونكم طلاب؟ نكمل محاضرات الأذن، وراح نبدي هسه بالمحاضرة الثانية اللي هي Sensitivity of Ear and Hearing Tests، حساسية الأذن واختبار السمع. وراح نبدي بالبداية. يقول لك هنا what does hearing loss or hearing impairment mean؟ impairment معناتها تلف، فجاي يقول لك شنو معناها فقدان السمع أو تلف السمع. When someone is hard of hearing, his or her hearing still works, but not as well as usual. يقول لك من شخص بالقوة يسمع، السمع مالته صعب، إن بهاي الحالة السمع مالته بعده موجود ويشتغل، بس شنو مو نفس البداية، مو نفس ما كان، يعني من كان نقول شاب ومن كان صغير. يقول لك hearing loss may be permanent or temporary, already present at birth or develop following an illness. يقول لك انه فقدان السمع مرات يكون مؤقت ومرات يكون دائمي، نفس ما شرحنا بالمحاضرة الأولى. ويقول لك هنا already present at birth انه هو انولد هيجي، انولد انه ما يسمع او انولد عنده مشاكل بالسمع، او انه كان يسمع، يعني الولد كان يسمع زين بس انه من كبر صار عنده مرض، صار عنده illness معناتها مرض. يقول لك هنا it often occurs in older people، غالبا يصير عند الناس الكبار، لان احنا نعرف ان الانسان كل ما يكبر تقل الحواس مالته، يقل النظر ويقل السمع. A hearing loss of up to 20 decibels below the hearing threshold is still considered to be normal hearing. More severe hearing loss can be described according to the severity as follows. يقول لك هنا انه شنو؟ انه اذا كان السمع اذا فقدت السمع لحد 20 ديسبل ومو اكثر من 20 ديسبل، هنا السمع مالتك بعده طبيعي، نفس ما درسنا بالجدول اللي كان بالمحاضرة الأولى اللي هو هذا، انه normal hearing يكون من 0 إلى 20. اوكي، فاي كمل هنا. ويقول لك انه كل انه راح يقول لك more severe hearing loss can be described according to the severity، انه اذا عبر ال20 راح يصير خطر، وهاي الخطورة إلها مستويات تتقسم على نسبة الخطورة، وكالتالي بالبداية عندك بالبداية ثواني عندك normal hearing. ويقول لك هنا if your hearing is normal you should see an X or circle that falls into the 0 إلى 20 decibel range for each frequency. انه هنا شنو جاي لك؟ اذا كان سمع مالتك طبيعي راح تشوف اكس او سيركل. شنو يقصد باكس وسيركل؟ نفس ما اخذنا بالمحاضره الاولى. جاي يقصد البون كوندكشن والاير كوندكشن. الاكس اللي هو الاير كوندكشن، والسيركل اللي هي الدائره اللي هي البون كوندكشن. اوكي، يقول لك انه انت لازم بالاختبار مالتك، بالاختبار اللي بالاوديوجرام نفس ما اخذنا بالمحاضره الاولى، يقول لك لازم هذين الاكسات والدوائر يكونن من ضمن النطاق مال ال20 لكل تردد. ويقول لك that means you can understand speech in a noisy environment and no amplification or hearing aids are needed. يقول لك انه اذا انت من 0 إلى 20 بهاي الحالة شنو راح تقدر انه تسمع، راح تقدر تسمع اي كلام تسمع من الناس، حتى لو كانت البيئة اللي انت بيها نويزي صاخبة يعني وهيك بيها هوسة. وما راح تحتاج يعني amplification انه تضخيم للصوت، او يعني عندك الهيرنج ايدز. الهيرنج ايدز اللي هن اجهزه، خليتكم صورها هنا، اجهزه يلبسها الانسان او شنو، او يسمع بشكل افضل اذا كان عنده هيرنج لوس. اوكي، فهذا هو شنو عندنا النورمال هيرنج اللي هو من 0 إلى 20. من 0 إلى 20 راح تسمع طبيعي، ما راح تحتاج أي جهاز ولا أي شيء، وراح تفهم كل الصوت اللي يمك حتى لو كان البيئة يعني شوية صاخبة. نروح للنوع الثاني اللي هو المايلد هيرنج لوس. مايلد معناتها يقصد بيها شو اسمه، يقصد بيها طفيف أو هيك خفيف، يعني أنت عندك فقدان بالسمع بس شنو فقدان خفيف. ف شنو يقول لك هنا؟ If you have a mild hearing loss you will see the X or circle in the 20 إلى 40 decibel range. إنه أنت إذا عندك فقدان بسمع طفيف، هنا ما راح يكون من 0 إلى 20، لا عندك من 20 إلى 40 decibel. أوكي، ويقول لك mild hearing loss means you may be having difficulty understanding speech in noisy environments. إنه بهذا الفقدان مال السمع الطفيف
يقصد به انه مو نفس السماع العادي، انه انت راح تواجه بعض الصعوبات الخفيفة من تسمع الكلام اللي يوجه إلك ببيئة يعني شوية يعني صاخبة ونويزي. It may also mean that you require a higher volume level when you're watching the television or listening to the stereo. يقول لك انه انت اذا عندك mild hearing loss بهالحالة انت شنو راح تشوف نفسك راح تعلي الصوت مال التلفزيون او مال الستيريو اللي هو السبيكرات وهالامور، يعني راح تشوف نفسك تحتاج صوت اعلى. ويقول لك because of this family members are often the first to notice. يقول لك وبسبب هذا الشيء راح يلاحظون هذا الشيء، عائلتك اول شيء راح تلاحظ هذا الشيء بيك، انهم جاي يلاحظونك انت هالايام جاي تعلي صوت مال التلفزيون، تعلي صوت التلفون مالتك، ما تسمع بالتلفون مالتك عدل، الاستيريو هي نفس سبيكرات التلفون هيك يعني، فجاي يشوفونك دائما تعلي الصوت، ليش ما جاي تسمع عدل؟ فهم اهلك راح يلاحظونك بالبدايه. ويقول لك adults will benefit from the in the ear or many behind the ear hearing aids. انه يقول لك الكبار البالغين راح يستفادون وراح تفيدهم شو اسمه السماعات in the ear والميني behind the ear hearing aids اللي هن هذني. خليتكم صورتين انا هاي الميني اير، behind the ear يصير هيك، وهاي هي انواع هيك تكون من الاضعف للاقوى. اوكي، نروح للنوع الثالث اللي هو المودريت هيرينج لاس. مودريت معناتها شنو؟ معناتها شيء معتدل. فهنا معناتها شنو عندك، هو شنو يقصد بيها من يقول لك معتدل؟ شنو يقصد بمعتدل؟ يقصد الخطورة معتدلة، مو يقصد انه هو يعني معتدل يعني زين، لا يعني هو اكو خطورة بس هاي الخطورة مو كلش قوية، يقول لك معتدلة هاي الخطورة هيك يعني. فيقول لك هنا moderate hearing loss will be marked in the 40 إلى 70 decibel range. هنا لا راح يوصل لك من 40 إلى 70 زاد. With moderate hearing loss, you will frequently have difficulty understanding speech in noisy environments, including the telephone, television, and listening to speakers at public gatherings. يقول لك هنا إذا عندك أنت فقدان بالسمع معتدل يعني معتدل الخطورة، راح هيك يعني بشكل frequently معناته هيك بشكل يتكرر هواي شكل متردد، راح تواجه صعوبة متكررة بالسماع لأي كلام يوجه إلك، إذا كانت الانفايرمنت مالتك نويزي. أوكي، شوية هوسة يعني كل ما تشوف هوسة راح تشوف دائما أنت بالقوة تسمع هيك دائما يعني هيك. وهم بنفس الوقت هم للتليفون التلفزيون وهم السبيكرات، مثلا هيك قاعدين يمك ناس، من قاعدين يمك ناس تلفونك مثلا الا تعليه على اعلى شيء يلا تسمع، ما تقدر تسمع بصوت خافت هيك يعني. فهاي شو معناها؟ معناتها عندك مودرنج هيرينج لوس هيك يعني. فهاي يعني واحدة من التأثيرات، هو جاي يعطيك تأثيرات الكل نوع. You may find that you are regularly asking people to repeat themselves and you get frustrated because you are missing what they are saying. يقول لك هنا انه انت راح يعني راح تسأل دائما الناس يعني بشكل متكرر، راح تسألهم انه يعيدون الكلام مالتهم دائما يعيدونه، ويقول لك هنا frustrated يعني راح تتعب من هذا الشيء هيك يعني. ليش تتعب؟ يعني تتعب لان انت you are missing what they are saying، ما جاي تسمعهم عدل. اوكي، فهاي ترجمة له. People may also tell you that you speak too loudly in conversations. يقول لك انه الناس هم راح يلاحظون بيك انه انت جاي تحكي بصوت عالي. ليش تحكي بصوت عالي؟ لان انت عندك فقدان يعني بالسمع معتدل، فبهاي الحالة انت شنو صوتك ما جاي يسمع، يعني صوتك حتى لو عالي انت ما جاي يسمع عالي، فجاي تعليه بعد اعلى. اوكي، فما تدري صوتك اذا عالي لو ناصي. الناس اللي سمعهم زين راح يلاحظون صوتك عالي، بس انت لين سمعك مو زين راح تلاحظ صوتك طبيعي بس هو مو طبيعي. فهاي واحدة من التأثيرات. يقول لك adults will see the greatest benefit from many behind the ear hearing aids. يقول لك انه البالغين راح شو اسمه راح يستفادون كلش هواي من الميني behind the ear hearing aids اللي هي هاي، اللي هي سماعة اللي تكون ورا الأذن هاي. اوكي، النوع الرابع اللي هو السيفير هيرينج لوس. هذا شنو راح يكون خطير. اوكي، النوع الخطير.
ويقول لك هنا if you have a severe hearing loss the X or circle اللي هو يقصد بها الاير كوندكشن والبون كوندكشن will fall in the 70 إلى 90 decibel range. This means you are having a significant difficulty hearing during most types of communications and you may start avoiding noisy places where you know you will miss much of the conversations. هنا شنو جاي يقول لك انه اذا البون كوندكشن وصلا من بالرينج مال 70 الى 90 ديسيبل، بهاي الحالة انت راح تواجه يعني صعوبة ملحوظة يعني بالسماع. ويقول لك هنا during most types of communications يعني بكل طرق التواصل يعني او اغلبها هيك يعني باغلب وسائل التواصل. يعني شنو يقصد بها؟ يعني السبيكرات، التلفزيون، تلفون، الحكي، وبكل البيئات يعني ماكو فد انفايرمنت معين هيك يعني باكثر من بيئة. يعني حتى لو انت يعني حتى لو مثلا ما كانت البيئة خلينا نقول صاخبة، حتى لو كان هدوء هم بالقوة تسمع هيك. هنا يقصد ب most types of communication انه حتى لو هيك قاعد بغرفة هدوء واحد جاي يحكي وياك هم راح تشوف عندك صعوبة بالسمع هيك يعني. And may start avoiding noisy places where you know you will miss much of the conversation. انه حتى راح تتجنب هيك الاماكن البيئة هوس. ليش؟ لان انت يعني شو اسمه تدري بروحك ما راح تسمع فوق نص الحكي ما راح تسمع، فما راح تحب اي مكان هيك يكون بيه هوس، تحب بس الاماكن الهادئة. You still may have communications difficulties with behind the ear hearing aids. يقول لك حتى لو تستعمل فشي يساعدك انه تسمع اللي هو behind the ear hearing aids هم ما راح تسمع عدل. ليش؟ لان هنا عندك الفقدان مال السمع شديد. profound hearing loss اللي هو الفقدان السمع الشديد. اوكي، يقول لك هنا شديد الخطورة يعني بعد اخطر من هذاك. يقول لك if your hearing loss is profound you will see the mark in the 90 إلى 120 decibel range. إنه هنا شنو يقصد بمارك؟ مارك يقصد الدائرة والإكس اللي هي الإير كوندكشن والبون كوندكشن. أوكي، ف يقول لك إنه راح يكون هاي المارك مالتك بال 90 إلى 120 رينج اللي هو أنزل رينج. ويقول لك هنا at this level you are having a major communication problems in all situations. major معناتها يعني كبير. اوكي، فجاي يقول لك انه انت راح تحصل مشاكل بالتواصل جدا كبيره. اوكي، بكل الحالات يعني بشكو قاعده مهما كان هدوء او هوسه، كل شكو حاله انت موجود بيها وشكو وضع موجود بيه راح تبقى ما تسمع عدل. يعني انت هنا هيك كلش منتهي. يعني بحد واحد قال له يجي يحط هيك يحط حلقه بدانك ويظل يصرخ يلا تسمع. يعني من كثر ما فقدان السمع انت عندك يعني شديد. ويقول لك the profound hearing loss typically requires a visual assistance. visual assistance معناته شنو؟ مساعدة مرئية وراح تفهمونها هسه. while communicating such as lip reading or sign language. يقول لك انه اذا عندك انت profound hearing loss بهاي الحالة انت شنو راح تحتاج؟ شنو راح تحتاج؟ فد مساعدة مرئية. انه شلون مساعدة مرئية؟ انه الشخص اللي قدامك من يحكي وياك يحاول هيك يوريك هم عبر ابو دراجة. هاي المشكلة من بيتك على الشارع. بهاي الحالة شنو راح تحتاج؟ الشخص اللي قدامك من يحكي وياك يحاول هيك يحرك بشفته بشكل واضح حتى يخليك تفهم من الشفة مالته وهو جاي يحكي، او يستعمل لغة الاشارة الساين لانجوج. اوكي، يقول لك هنا you will still have communication difficulties with hearing aids. انه راح تبقى عندك مشاكل بالتواصل بالسمع حتى لو تستعمل شو اسمه المساعدات السمعية اللي هي السماعات اللي يعزز من عملية السمع. يقول لك full size حجم كامل super powerful قوي بشكل خارق behind the ear hearing aids will be very useful for obtaining cues and environmental sounds. انه هنا شنو جاي يقول لك انه انت حتى لو تلبس سماعات، حتى لو تلبس اي شيء راح تبقى ما راح تسمع عدل. بس اذا تلبس فد شو اسمه فد سماعة هي هي مو سماعة، هي hearing aids. يعني يقصد بيها انه ايد معناتها فد شيء يساعد وهيرنج سمعي، فيعني يقول لك مساعدات سمعية. بس احنا خلينا سماعات احسن، سماعات طبية وهيك شيء. فهنا شنو جاي يقول لك انه اذا تستعمل سماعات هيك حجمها كامل وقوية كلش قوية وهيك تكون behind the ear
ورا الأذن. راح تكون هاي هم مفيدة إلك حتى تحصل تحصل كيوز. شنو يقصد بيها؟ اللي هي تلميحات. يعني انت حتى تلبس هاي هم ما راح تسمع عدل، بس شنو تحصل تلميح شوي تفهم يعني اول كم حرف من كل كلمة وتحاول تربط بالحكي هيك يعني. and environmental sounds، وهم يعني الأصوات اللي موجودة بالبيئة مالتك. اوكي، وصلنا للhearing loss. بالبداية يقول لك the small outer hair cells in the human ear are able to transfer received acoustic signals and to enhance quiet sounds or to lessen loud sounds. هنا شو جاي يقول لك انه هذين الشعيرات اللي موجودة بالاذن الستيروسيليا اللي موجودة باذنك يقدرن انه شو اسمه انه ينقلن الريسيفد اكاوستيك سيجنالز. الاكاوستيك سيجنالز اللي هن الاشارات السمعية واللي يقصد بيهن الساوند ويفز اللي هن الموجات الصوتية. يقول لك انه هذين الهير سيلز ايش راح يسوون؟ راح ينقلن هذني الاشارات السمعية ويسوي لهن انهينس، معناتها تقوية او تحسين. راح يحسن من هذا الصوت ويقونه اذا كان ناصي كوايت ساوندز، او شنو يقلل من العلو مالته اذا كان عالي كلش. يقول لك هنا هذني السيرسيلا اللي حكينا عنهم قبل شويه if those cells يقصد السيرسيلا الهير سيل are damaged due to the mentioned factors اللي هي العوامل الجايه اللي راح نذكرها بعد شويه. يقول لك the absolute threshold is raised. الابسولوت ثريشولد يقصد به العتبه مال السمع مالتك. يقول لك هنا اذا هاي الستيروسيليا تاذن او تدمجن او ماتن بسبب العوامل الجايه، ايش راح يصير عندك؟ العتبه مال السمع مالتك راح تزيد. اذا زادت شنو معناها؟ معناتها الصوت الناصي ما راح تبدي تسمعه. وهنا شنو جاي يقول لك the capability of enhancement of lower intensity acoustic signals is blocked. يقول لك انه القابليه مال تحسين الاشارات السمعيه اللي الشده مالتها ناصيه، هاي القابليه راح توقف او راح تنسد. اوكي، قابليه شنو؟ قابليه تحسين خلينا نقول الموجات الصوتيه احسن. قابليه تحسين الموجات الصوتيه اللي شدتها ناصيه، هاي القابليه راح توقف او تنسد. اوكي، فشنو راح تنسد؟ القابليه مال تحسين الموجات الصوتيه اللي شدتها ناصيه. ايش يعني؟ ادري هي جمله يعني سهله، بس ما ادري يعني كتاب يعني شويه كتابتها شويه مزعجه، ما ادري شلون صايره. ف فهمتوها هسه. lower intensity ليش؟ لان احنا ما جاي نحكي على الفريكونسي، ما جاي نحكي على التردد، لا نقصد الصوت هو بكبره ناصي. يعني هيك مننا ناصي. اوكي، مننا ناصي مو الفريكونسي، نفس ما شرحنا بالمحاضره الاولى وهم بالمختبر. On the other hand, very loud signals cannot be reduced, so they appear very uncomfortable and loud. يقول لك انه شنو؟ يقول لك هنا انه الصوت العالي كلش اوكي ما راح اذا دمجنا الخلايا هذني، الصوت الناصي ما راح يقدرن يقونه، والصوت العالي ما راح يقدرن ينصنه، وراح يصير يعني مزعج وغير مريح وعالي. ويقول لك هنا this psychoacoustic phenomenon called recruitment effect. اوكي، هنا شنو جاي يقول لك بقى؟ خليني اشرح لكم هاي الجمله. psychoacoustic هو شنو؟ هو فد فرع من علم شنو؟ من علم السايكو فيزيكس. اوكي، فشنو هو السايكو اكوستيك؟ يقصد بيها بالسايكو اكوستيك العلم اللي يدرس عملية انتقال الصوت من الأذن إلى الدماغ. أوكي، والاستجابة مالتنا لهذا الصوت والتأثير مالته علينا. هاي بكل اختصار الشرح مال علم السايكو اكوستيك. هم عمر أبو دراجة. هاي ثامن مرة أقطع الفيديو بس ما راح أقطع المرة، كافي 8 دقايق تفهموا هذا الشيء. يقول لك انه هاي فينومينا ظاهره. شرحت لكم معناتها السايكو اكوستيك. يقول لك هاي الظاهره يعني نسميها بالريكروتمنت افكت. ريكروتمنت معناتها توظيف او هالشيء، تاثير التوظيف. اوكي، فسننتقل للصفحه اللي وراها. وصلنا بيها للصفحه الثانيه وراح ندرس بيها الانواع مال فقدان السمع. اوكي،
وانواع فقدان السمع راح تكون 3. اوكي. اول نوع راح يكون عندنا شنو؟ طبعا غلسوا على هذا وعلى هذا وعلى هذا وعلى هذا، اريدكم تركزون على هذا هسه حاليا. اول نوع راح يكون شنو؟ راح يكون conductive hearing loss. اوكي، راح يكون فقدان سمع توصيلي. والثاني هسه راح اشرح لكم كل واحد ومعنى. والثاني عندك sensory neural hearing loss، فقدان سمع حسي عصبي. والنوع الثالث البريسبيكيوسس، اوكي، اللي هو داء الشيخوخة. هسه هذا بالله منتهي من عنده، سهل. هسه خلينا نجي لهنا، هاي المفردات شوية يعني ما أخذناها بالمحاضرات الفاتن. هذا النوع الأول الكوندكتيف هيرينج لوس، يقصد بيه شنو؟ يقصد بيه من ذكرنا بالمحاضرة اللي قبلها إنه تكون عندنا الخلل والمشكلة مال فقدان السمع بيمن بالأذن الخارجية والوسطى، الأوتر والميدل. إذا كانت عندنا مشكلة هنا راح يكون فقدان السمع شنو؟ توصيلي. وإذا كانت المشكلة عندنا بالإنر إير، وبالتحديد بالكوكليا أو بالأوديتوري نيرف، اللي هو النيرف اللي ياخذ النبضات العصبية من الإنر إير، راح يكون عندنا هنا الفقدان السماع. إذا كان بهذين الجزئين الإنر إير أو الأوديتوري نيرف راح يكون فقدان السماع sensory neural hearing loss. أوكي، اللي هو فقدان السمع الحسي عصبي. وراح نبدي هسه بيهن ونشرحهن بشكل مفصل. اوكي. النوع الاول اللي هو يقول لك بي conductive hearing test، اختبار السمع التوصيلي، air conduction التوصيل توصيل هوائي، conductive hearing loss. هيك يعني نعطيك اياها 3 اسماء، بس احنا اهم شيء عندنا هذا. اوكي. لان هو هنا شنو يقول لك there are two type of hearing test، بس انا اهم شيء عندنا هذا اللي لا تركزوا عليها. بالتست الأول، التست الأول راح يكون conductive hearing test، والتست الثاني راح يكون nerve hearing test. أوكي. هذا ما عليكم بيه، هذا مو تست. راح أركز هسه على هذين الاثنين. The bone conduction levels differ from air conduction levels. Sound waves probably being obstructed on their passage through the eardrum and middle ear. لكن أنا شنو إنه إحنا شنو قلنا؟ هسه مثلا إحنا عندنا هذا جدول، أوكي، هذا جدول. عندنا بالجدول شنو؟ عندنا اكس او اير كوندكشن بون كوندكشن. اوكي، عندك هسه مثلا هذا البون كوندكشن، انه هو شنو جاي يقول لك؟ جاي يقول لك انه الاير كوندكشن بون كوندكشن مو بنفس الليفل، انه مثلا هيك مثلا اكس جوا لو فوق لو جوا لو فوق، مو ويا الاو، مو بنفس الليفل. اذا مو بنفس الليفل معناته شنو؟ معناتها هنا عندنا اكو فد المشكله، وهاي المشكله راح تكون فقدان السمع التوصيلي. ليش؟ لأن معناتها المشكلة عندنا مو بالنيرف ولا بالإنر إير. ليش؟ لأن هن مو بنفس المستوى، أكو فد اختلاف بالمستويات، يعني كل واحد جاي، كل واحد وحده. فبهاي الحالة شنو؟ أكو مشكلة هنا عندنا بالأوتر إير أو بالميدل إير. أكو فد شي، يعني شنو؟ يعني أكو فد شي يعرقل الساوند ويفز. مو عندك أنت ساوند ويفز، أكو فد شي يعرقلها، يسوي لها obstruction. شنو obstruction؟ يعني تعرقل. فاكو هنا جاي يسوي له obstruction. شنو مثلا اير واكس او اي شيء هنا بالميدل او بالاوتر اير. اوكي، obstructed معناته تعرقل. on their passage معناتها الطريق مالتهن. on their passage through the eardrum and middle ear. اوكي، يعني جاي يقول لك انه هنا اكو فد شغلات تعرقل الساوند ويف. ويقول لك جاي يحكي لك هنا على الكوندكتيف هيرينج تيست. يقول لك انه هذا التيست هو شنو؟ it is measured hearing loss caused by any obstruction that prevents sound waves from reaching the inner ear. انه يقول لك شنو هذا؟ انه هذا التيست، هذا الاختبار يقيس فقدان السمع اللي يسبب بسبب العرقلة اللي تمنع الموجات الصوتية من انه تصل للإنر اير. فهذا الاختبار شنو؟ يقيس فقدان السمع اللي ينتج عن طريق التعرقل اللي يمنع الموجات الصوتية من انه توصل للإنر اير. اوكي، فهذا هو الاختبار. انه هو شو يقول لك؟ جاي يقيس الكمية مال هاي التعرقل. لان اذا
عرقلة كبيرة معناتها شنو؟ مثلا اكو هنا مشكلة كبيرة او هنا مشكلة كبيرة. فهذا فائدة هذا التست، انه يقيس لك هاي العرقلة اللي موجودة بس هنا. اوكي. اذا ماكو عرقلة يروح للتست اللي ورا اللي هو هذا، وهيك يعني. واذا اكو عرقلات اثنين يصير ميكست، وراح ناخذها واخذناه بالمحاضرة اللي فاتت وراح ناخذها هسه. اوكي. فهنا شو جاي يقول لك بعد؟ جاي يعطيك الاسباب اللي هي some of the causes of the conductive hearing loss can include بعض الاسباب مال فقدان السمع التوصيلي. تتضمن شنو؟ an accumulation of the airwax. accumulation معناتها تتراكم. يقول لك هنا اكو airwax اللي هو الشمع مالتنا مال الاذن. يقول لك هنا هيجي فد airwax. airwax وين يكون؟ يكون بلاوتر اير. يقول لك هنا اكو airwax شنو يسوي؟ يعرقل الموجات الصوتيه او الاشارات السمعيه. يقول لك السبب الثاني a collection of fluid in the middle ear. fluid معناتها السائل. يقول لك اكو فد مجموعه من السوائل موجوده وين؟ بالاذن الوسطى. مثل شنو؟ مثل الجلو اير اللي موجود عند الاطفال. الجلو اير شوف بقى الاير واكس يكون هنا بلاوتر اير. الجلو اير وين يكون؟ يكون هيش فد مثل السائل بالميدل اير عند الاطفال، مو عند البالغين، عند الاطفال يكون هنا اللي هو هذا مثل ما جاي تشوفونه. حلو. النوع الثاني اللي هو ابنورمال معناتها شو اسمه؟ غير اعتيادي او فشي هيك غير طبيعي. يقول لك abnormal bone growth in the middle ear. يقول هنا هذا مرض. هذا المرض شنو اسمه؟ اسمه اوتوسكلروسس. اوكي. يقول لك انه هنا شنو عندك نمو غير طبيعي بالعظام الاوسيكلز اللي موجوده هذني، يعني يكبرون بشكل كبير ما يسببن مرض الاوتوسكلروسس. والنوع او السبب الرابع اللي هو شنو؟ هو الميدل اير انفكشنز اللي هي الاوتيتس ميديان. وعندك فد وباء بكتيريا هيك هالامور، وعندك هنا فد مرض. والنقطة الخامسة اللي هي البيرفوريشن اوف ذا eardrum، اللي هي انه اكو فد ثقب بالطبلة مال الاذن. هذا من الاسباب شنو يسبب لنا conductive hearing loss. واللي شلون نكتشف عندنا conductive hearing loss؟ نكتشفه عن طريق الكوندكتيف hearing test. اوكي. وشنو هو الكوندكتيف هيرنج تيست؟ هو تيست يخص الاير كوندكشن. اوكي. فهنا شنو عندنا بالتايب الاول اللي هو هذا التيست. هذا التيست عن شنو؟ عن الاير كوندكشن. الاير كوندكشن العفو. وهذا التيست راح يسوي لنا، راح يقيس لنا الكوندكتيف هيرنج لوس. حلو. فهذا هو النوع الاول خلصنا. ننتقل الى النوع الثاني اللي هو نيرف هيرنج تيست. بهذا الاختبار شنو جاي يقول لك؟ ركز هنا. يقول لك air and bone conduction are the same. يقول لك انه هنا شنو؟ انه الاكس والاو هنا بهاي الحاله هنا شنو؟ نفس الشيء. ستة مو عندك هنا جدول هيجي هاي الاو هيجي سيركلز وهيجي الاكس، او مثلا هنا الاو وهنا هيجي الاكس. هيجي يقول لك انه هنا بنفس الليفل، او مثلا هيجي هنا الاو وهيجي الاكس وياهن. اذا هيجي بنفس الليفل معناتها شنو؟ معناتها المشكله ما عندك بالاوت. ملاحظه مهمه خلي اذكرها لكم، ذكرتها. انت هنا بهذا الاختبار اي مشكله تصير عندك تنحل. ليش؟ لان تقدر تنظف الاذن من هنا، وتقدر هنا هذا القلوب تطلعها، يعني تقدر تحل هاي الامراض واي مشكله هنا تكون. بس هنا لا، ما بس مثل ما شرحت لكم المحاضره اللي فاتت، هنا اي مشكله تصير ما لها حل. ليش؟ لان هاي الخلايا ما تتجدد. هاي الخلايا اذا صار بيها شيء هي انتهت، وكذلك الاعصاب. فحاليا العلم مالتنا ما مكتشف اي طريقه العلاج اي خليه تموت وما ترجع، مثل ما ذكرت لكم بالمحاضره الاولى. فخلينا نكمل. هنا شنو جاي يقول لك؟ يقول لك انه هنا بنفس المستوى. اوكي. ويقول لك هنا it indicates that the problem is likely to be located in the inner ear, refers to problem in the cochlea or auditory nerve. يقول لك انه هنا انه هاي المشكله غالبا راح تكون وين؟ راح تكون بالانر اير هنا، اما بالكوكليا او موجوده بالاوديتوري نيرف، هذا اللي هو اذا كان عندنا شنو؟ semi-neural hearing loss. ويقول لك بالنقطه الثانيه most are due to the deterioration of the tiny inner. هاي شو معناها الكلمه؟ هاي معناتها تدهور. اوكي. معناتها تدهور of the tiny inner of the outer hair cells اللي هي السيروسيريا. يقول لك هنا راح يصير غالبا هذا الشيء يصير بسبب شنو؟ بسبب التدهور مال الشيء السيروسيريا مالتنا، هاي الخلايا اللي تنقل الموجات العصبيه. اوكي. ويقول لك this accounts
for 90% of the permanent hearing losses and although it may be a natural part of aging. يقول لك انه 90% من فقدان السمع الدائم يكون بسبب شنو؟ بسبب تدهور مال الستيروسيليا. حلو. فاي ويقول لك and although it may be a natural part of aging انه هذا الشيء يكون احيانا طبيعي ان الانسان يكبر ويصير بيج، واحيانا لا تكون اكو مسببات ثانيه، وراح نذكر هسه الاسباب كالتالي. اول سبب traumatic exposure to noise، انه هنا شنو راح تتعرض لهيك لصوت عالي هيك بشكل صادم، هيك راح تكون عندك traumatic يعني هيك فد شيء يعني انه جاي تتعرض انت الصوت صاخب بطريقه يعني بطريقه صدمه هيك، يعني traumatic يعني جاي يصيدك صدمه بهذا الشيء، يعني هيك فجأة. يقول لك head injury فد ضربة بالرأس، viral infections عدوات وبائية of the inner ear and or auditory nerve such as mumps، إنه عندك عدوات وبائية لو بالميدل اير أو بالاوديتوري نيرف مثل الموبس واللي هي شو اسمه وباء. ويقول لك هنا certain medical treatments such as chemo and radiation therapy، إنه هنا أي شخص اللي عنده سرطان أحيانا يعالجونه بالكيمو أو بالراديشن الأشعة، فمن يعرضون لهذا العلاج يسبب له مشاكل ثانية هم بالسمع، واحتمال السيروسيليا هم تتدمج الهير سيلز. يقول لك أنا genetic predisposition. شنو هو الجينيتك predisposition؟ مرات الواحد ينولد صاحي ما بيشي، بس شنو اكو فد امور بالجينات مالته تؤدي الى انه يطور مرض النفس، يعني هيك تلقائي هيك موجود هذا الشيء جينيا عنده. اوكي، هاي مثل انه واحد مثلا شلون اقول لك هيك ما بيشي، بس شنو وراثه انه يفقد، مثلا وراثه انه يصير عنده فقر دم بعدين بس مو بالبدايه، او وراثه ايش بعدين يفقد شعره او هيك شيء، فهذا شنو يصير genetic predisposition، واللي ايضا هم يكون احد الاسباب. ويقول لك يعني sensor neural hearing losses cannot currently be corrected medically، انه ما لهن علاج حاليا يعني بالوقت الحالي. ويقول لك هنا ملاحظه it is quite possible for a conductive hearing loss to occur together with a sensory neural hearing loss. When it occurs, the hearing loss is referred to be a mixed hearing loss. انه مرات يصير عندك شنو، مرات يصير عندك الاثنين. مثلا هنا مثلا انت مثلا شنو يكون عندك الانر اير تتدمج، اوكي، او الاوديتوري نيرف، وهم نفس الوقت عندها هنا اير واكس. في هاي الحاله انت شنو عندك المشكله انت عندك راح تكون شنو conductive hearing loss و sensorineural hearing loss. بهاي الحاله شنو يسمى الهيرنج لوس مالتك؟ mixed hearing loss، مثل ما شرحناها بالمحاضره السابقه. وصلنا للحاله الثالثه هسه من الهيرنج لوس، اللي هو الايج ريليتد هيرنج لوس او البريسبيكيوسس. يقول لك هنا the audiograms below show a bilateral، معنى bilateral شنو هو؟ both ears age related hearing loss. يقول لك انه المخططات اللي بالاسفل يورنك انه اكو فقدان بالسمع بكلا الاذنين، ماكو هنا اي يعني اوديوجرام، فهو شنو جاي يقصد هذا. حلو، يقصد هذا. فيقول لك انه هنا الاذنين اثنيناتهن جاي يصير بيهن hearing loss مثل ما مبين بتقدم شنو العمر. اوكي، هاي هنا بس شلون لازم نشرح؟ خليه اثنين هيك احسن، هسه هيك افضل. يقول لك with age related hearing loss a person can usually hear low pitched sounds better than high pitched sounds. انه الشخص اللي عنده البرسبيكيوزز راح يسمع الاصوات اللي نغمها ناصي. شنو معنى نغمها ناصي؟ معناته التردد ناصي مثل ما شرحنا بالمحاضره الاولى والمختبر الاول، احسن من الاصوات اللي نغمها عالي high pitched sounds. ويقول لك هنا clarity of the sound affected، يعني شلون؟ يعني الوضوح مال الصوت يتاثر. انه الشخص يعرف الشخص انه اكو واحد جاي يحكي يمه، بس ما يعرف شنو جاي يحكي. لهذا السبب الوضوح مال الصوت والدقة مالته راح تتغير. ويقول لك هنا what does hearing get worse with age؟ العفو why does hearing get worse with age؟ ليش السماع
يصير أسوأ بتقدم العمر. ليش يصير هيك؟ بكل بساطة ما نعرف ليش، لحد هسه ما نعرف ليش. ما أعرف ليش هالشي السؤال، هو ما راح نعرف ليش. أنا بس جاي أعطيك إحصائيات وبعض الكلام، راح ترجمة هم وأحكي لكم إياها بسرعة. يقول لك هنا إنه فشي طبيعي إنه الإنسان كل ما يكبر يقل السمع مالته. أكو ما بين 25 إلى 40 من أصل 100 شخص يتأثر السمع مالتهم اللي عمرهم فوق 65. ويقول لك هم نص الناس اللي عمرهم فوق 75، وهم 80% من الناس اللي عمرهم أكثر من 80. هاي النسب كلها يكونون شنو؟ بالقوة يسمعون hard of hearing. ويقول لك this usually affects their ability to understand what people are saying more than the range of أنا شو جاي أقول لك؟ جاي أقول لك إنه من يتغير، من جاي يتأثر السمع مالتهم. شنو الشيء جاي يتأثر أكثر شيء؟ جاي يتأثر أكثر شيء الوضوح مال الكلام، ما جاي يبين أكثر من عدد النغم، أكثر العفو من عدد الأصوات اللي يسمعها، أو هيك الأنغام اللي يسمعهن. يعني الأنغام أو أي صوت ثاني ما راح يتغير. يعني مثلا ما راح يتغير مثلا هيك مثلا الصوت مثلا ما خلينا نقول العصافير أو صوت الحيوانات أو صوت الطبيعة وهالأمور، بقد ما يتغير الصوت مال الكلام نفسه هيك. يعني زين هسه راح تقول لي زين ليش الكلام نفسه؟ ليش مثلا الصوت مثلا مال العصافير مثلا يبقى ما يتأثر، أو صوت الأغاني أو الموسيقى ما يتأثر، بس الكلام يتأثر؟ لأن هذا الشيء متعلق هم بالدماغ، إنه الدماغ ما راح يقدر يستقبل الكلام أوكي نفس بقية الأصوات، لأن الكلام يعني أتوقع لأن يحتاج تركيز أكثر وهيك يعني. فيكون الخلل مو بالأذن فقط، يكون خلل بالدماغ وبالأذن. لهذا السبب يكون هيك فد شيء اوكي. وهو يعني فد شيء معقد كلش، والحدث العلماء ما راح يعرفونه. لان نفس ما قلت لكم بالبدايه بالمحاضره الاولى انه الكوكليا هي اكثر اورجان موجود عندنا معقد بجسم الانسان، من اكثر الاعضاء المعقده، كلش معقد. والحدث هو شغلات يعني ميستيريس بيها وما نعرفهن اوكي. هنا جاي يقول لك انه تتأثر أكثر شيء الكلام أكثر ما تتغير التونز والأصوات اللي يسمعها more than the range of tones they can hear, and they can hear low frequency better than high frequency. وهم التردد يقدر يسمع التردد الناصي أحسن من التردد العالي. يقول لك ويقول لك إنه هذا السبب إنه الناس اللي عندهم البريسبيكيوسس يشوفون فد شيء صعب إنه يسمعون، إنه يفتهمون الناس اللي جاي يحكون يمهم بالبيئة اللي بيها ضوضاء. أوكي. خلينا نمشي عليه هذني صراحة مو كلش مهمات لسه هذني. يقول لك بعد شنو هذا؟ أتوقع بعد ما يحتاج الباراجراف. The exact causes of the age-related hearing loss aren't known. Changes in the inner ear and the brain are thought to play a role. يقول لك إنه ما بعد الحدث ما نعرف الأسباب مال البريسبيكيوسس، بس يعتقدون العلماء إنه يكون هذا الشيء بسبب بعض التغيرات اللي تصير بالأذن الداخلية وبالدماغ، إنه هذا يلعبن فد دور معين بهذا الشيء. ويقول لك هنا nowadays there are various sound amplifying hearing aids that improve people's hearing and help them understand conversations. بهاي الأيام صارت عندنا فد أجهزة تضخم الصوت وتخليه يبين أكثر وتساعد على عملية السمع للناس وتخليهم يفهمون أكثر المحادثات. أوكي. All of these hearing aids filter out the background noise. هذا المساعدات السمعية شو يسوون؟ يسوون filter out للbackground noise، إنه تأخذ الضوضاء اللي برا وهيك يسوي لها filtering، تفلترها وتطلعها وتخلي بس الكلام الحوار تخليه باقي. أي شيء غير الحوار هيك مثلا واحد جاي يحكي وأكو صوت مال دريل، هذا الجهاز راح يسوي؟ راح يحاول يقلل من صوت الدريل ويخلي بس الصوت اللي جاي له من هذا الشخص هيك يعني. They are adapted to the individual needs of their wearer and can be worn behind the ear or in the ear where they are hardly visible. يقول لك إنه هذا هم adapted to the individual needs. يعني شنو يقصد بها هنا؟ يقصد بها إنه يسووا لهن فد إعدادات خاصة للشخص اللي جاي يسمع بيهن. يعني شلون؟ يعني لكل فرد سماعته خاصة هيك يعني.
اكو شخص مثلا يعطوه نفس السماعه بس مو نفس الاعدادات مالتها. السماعه مثلا يخلوها مثلا للشخص اللي عنده نقص الثريشولد مالته خلينا نقول 23، اكو شخص يقول يجوز 55، يعطوه نفس السماعه بس شنو يغيرون باعداداتها بحيث تصير له افضل هيك يعني. فهنا شنو يقصد بها بالادابتد تو ذا individual needs. ويقول لك انه تلبس له داخل الاذن له ورا الاذن بحيث انه ما تبين hard visible. هنا يقول لك when can noise damage our hearing؟ يمتى الضوضاء تأذي السمع مالتنا؟ وعندنا هنا تقريبا 5 نقاط. النقطة الأولى شو يقول لك؟ يقول لك our hearing are constantly exposed to sounds some of which can be damaging. انه احنا دائما الاذن مالتنا تتعرض الى اصوات، هاي الاصوات بعضها ما تاذينا وبعضها تاذينا. ويقول لك انه الضوضاء اللي فوق ال 140 ديسبل مثل الانفجارات العاليه ايش راح تسوي عندنا؟ شنو acute hearing loss. acute مو معناته acute، acute مو معناته acute لطيف، acute معناته فد شيء حاد. يعني يقول لك فقدان سمع حاد. اوكي. يقول لك انه هاي الانفجارات راح تسوي عندنا شنو؟ فقدان سمع حاد. If the sound waves damage the eardrum, the middle ear and or the inner ear, it is known as an acoustic trauma. يقول لك انه اذا هذا الصوت دمر او اذى الايردرم او الميدل اير او الانر اير، هذا شنو يسمى باكوستيك تراما اللي هي صدمة سمعية. ويقول لك this kind of damage is usually temporary but some hearing loss may be permanent. يقول لك انه هذا النوع من الدمج راح يكون مؤقت بس احيانا اذا كان كلش قوي راح يكون شنو دائمي permanent. الكرونيك hearing loss هو نفسه يعني permanent، كرونيك مزمن نفسه دائمي يعني يعتبر مرادفات. اوكي. يقول لك الكرونيك hearing loss can also be caused by less loud sounds about 90 decibel and above if someone is regularly exposed to them. Examples include hearing impairment caused by listening to loud music a lot, for example through headphones, or working with pneumatic drills هوائي معناته drills without enough air protection. ما شنو يقول لك احيانا هذا هسه احنا شنو قلنا انه ممكن يصير مزمن اذا كانت الصدمه كلش قويه، صدمه سمعيه او شنو، او تتعرض لصوت مو عالي كلش، مو 140، لا مو 140، يكون هيك انصف 90 بس شنو هم يعتبر عالي. فاذا تسمع لفترات طويله وهيك بذانك بالسماعه ايش راح يصير بيك؟ هم راح يصير بيك فقدان سمع دائمي. نفس ما شرحت لكم بالمحاضره الاولى، ضروري كلش تتابع المحاضره الاولى، هي صح 2 وربع بس شرحت هواي من الشغلات اللي بالمختبر وبهاي المحاضره. اوكي. وهم شو يقول لك هم شغلات ثانيه مثل انه تشتغل بدريل هوائي وبدون بدون حمايه للاذن، هذا الشيء هم راح ياثر عليك. اوكي. يعني يقول لك protection of hearing، حمايه السمع مالتنا بنقطتين. you can protect your hearing in various ways. foam earplugs اللي هن هذني offer protection against occasional noise. يقول لك انه شنو تقدر تحمي ذاناتك بطرق متعدده، واحده منهن هذني الفوم earplugs من تستعملهن راح يحملك من الضوضاء المتقطعه. ويقول لك انا acoustic ear muffs اللي هذني يكونن اقوى من هذني وهيك ياخذن ذانك كلها، مو سماعات هذني ما بيهن صوت، ما يشغلن اي صوت، هذني بس يعزلن. اوكي. are an alternative معناتها بديل. They completely cover both ears and are easy to put on and take off. يقول لك إن هذني يغطن ذانك كلهن بسرعة تلبسهن وتنزعهن. People who work with loud machinery معناتها شنو؟ معناتها إنه فد أجهزة ميكانيكية صوتها عالي loud machinery العفو. For instance in industry or road building have to use a hearing protection. إذا هم تستعمل فد loud machinery فد أجهزة ميكانيكية صوتها عالي مثل الدريلات، بعد أعلى هم من الدريل بالصناعة أو هيك بالرود بيلدينج ببناء الطرق لازم هم تستعمل hearing protection. أيضا إذا أشوفها مرات هذول اللي يتدربون بالرماية بالأسلحة النارية هم يلبسون هذني اللي هن الأكاوستيك إير مافس. وصلنا هسه للديفنس أو الصمم. يقول لك هنا the inner ear is home to some of the most delicate معناتها حساس
bones in the body and damage to the eardrum or middle ear can cause hearing loss and deafness in a range of ways. يقول لك جاي يحكي على الأذن الداخلية، يقول لك هي بها هاي العظام الحساسة وهالأمور، وإذا إذا دمجت يعني إذا ضررت الطبلة مال الأذن أو الأذن الوسطى راح يسبب عندنا فقدان بالسمع، وأيضا ممكن صمم بعدة طرق. ويقول لك هنا بعد شنو deafness and hearing aids. جاي يحكي لك بعد أكثر على الديفنس اللي هو الصمم. يقول لك ال hearing loss is the reduced ability to hearing sound. يقول لك إنه فقدان السمع هو شنو؟ هو إنه السمع مالتك يقل بس ما ينعدم. بس الديفنس الصمم لا، ينعدم الصوت كلش، يعني ماكو فايدة بعد. ال hearing loss إذا تلبس سماعة يتحسن السمع مالتك، بس الديفنس لا، إذا ما تسمع أنت بيك صمم بعد ما تسمع نهائيا. يقول لك hearing loss is a reduced ability to hear sounds in the same way as other people. هيك يعني انت تسمع حالك حال الناس، بس شنو ما تسمع يعني شو اسمه، يعني سمع مالتك اقل. يقول لك this is a complete inability to hear sound، انه هي complete يعني هيك بشكل كامل ما تقدر تسمع صوت. This occurs when a person cannot understand speech through hearing even when sound is amplified. حتى لو ضخم الصوت بعد ماكو فايدة. ويقول لك هنا deafness and hearing loss have many causes and can occur at any age. إنه ممكن يصير له هواي أسباب، وممكن يكون بأي عمر يصير لك الصمم. People can go deaf suddenly as a complication of a virus or lose their hearing over time because of a disease, nerve damage, injury caused by a noise. ويقول لك هنا about 3 من كل 1000 طفل يولدون شنو born deaf. ويقول لك often because of genetic factors. هنا شنو جاي يقول لك؟ جاي يقول لك بالديفنس جاي يحكي لك ويقول لك انه هنا انه الناس البشر عندنا اللي جاي يحكي لك على اسباب اللي شنو تخلي الناس يصابون بالصمم. اوكي، فحتى يصابون بالصمم اكو هواي اسباب لازم هيك تذكرهن انت، ولازم تسجلهن هم يمك. اول شيء عندك شنو؟ اول شيء عندك الفيروس، او عندك lose their hearing over time because of شنو؟ هاي خلينا نوفا. او because of شنو؟ because disease، عندك مرض، هاي الثانية. عندك nerve damage الثالثة، او عندك injury caused by a nose، هاي شنو؟ هاي الرابعة. فعندك هنا شنو كم كوزس؟ 4 كوزس. وهم نطاق فد أرقام إحصائية. ها هي، هذا كان الديفنس. خلصنا محاضرات الأذن، هي كانت 3، المحاضرة الأولى والثانية وهم المختبر. أتمنى أكون قد شرحتهن بشرح وافي ويعني يكون detailed. أتمنى ما خليت أي شيء مبهم، وطلعتكم من كل محاضرة بأقل عدد أسئلة ببالكم، وتكونوا ضبطوها كل زين. شكرا لكم. في أمان الله.